اكبر هداف وقناص مرعب المدافعين والحراس في البريمير ليج، 24 جول. وهذا ماركوس راشفورد، التسويق، جول! شنو هذا؟ اجاك الموت يا تارك الصلاة. هذا رئيس فرع برشلونة، شد روسكم يا قرعان، هذا الموسم الصواريخ تنزل مطر عليكم مطر. راشفورد من هنا، رايس من هنا، رافينيا من هنا، ليفاندوسكي من هنا، لامين يامال. ايش راح يصير بيكم جماعة حمدون هاي الموسم؟ عذرونا ما كنت افاهم، يدفرون الباب على دفاعكم ويطبون. شو السالفة هاي؟ ايش راح يصير بيكم؟ لو مو تشترون الدفاع لو ما يفيدكم، ما يفيدكم. لو يجي جوارديولا بنفسيته يدافع ما يفيدكم. شنو يا عمي؟ يقول لك مو لاعب ضيم، ضيم وحق محمد. هذا لا بوبو، هذا لا بوبو. هذا الموسم تحلمون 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 تاخذون دوري الابطال. هذا ان شاء الله هذا الموسم باذن الله دوري الابطال البرشلونه.